Sport، soccer، روح رياضية. سلام سلام سلام. اليوم راني رايحة في اجمل واول مغامرة راح نخوضها ملي كنت صغيرة في الابتدائي. راني رايحة نلعب اللعبة الاكثر شعبية في العالم، لعبه الجماهير. هنا راكم تشوفوني في ال training تاعي، الخدمة اللي نخدم فيها نظمت مباراة. Imaginez contre qui؟ Contre la police تاع ساليونا. لعبنا 3 ماتش و dernier match يكون مع les policiers. زعما كيما تجيب واحد jamais يلعب مع ميسي par exemple. المهم كانت بزاف مغامرة هايلة ومن التجارب الجميلة اللي خضتها واللي ما ترددتش للحظة واحدة باش نقول لهم ايه نجي معكم. L'activité هذه ما كانتش obligatoire، mais انا قلت قررت نبدا نقول ايه لهاد les activités، surtout sportives، اللي تكون فيهم هذيك الروح الرياضية والطاقة المليحه اللي تعطيك انطلاقة مليحة وجديدة في بداية الاسبوع. والحاجة المليحه بزاف هي كانوا كاينين des médailles في la fin تاع compétition. كي لعبت اليوم حسيت vraiment وفهمت معنى تاع الروح الرياضيه. الناس تعاون بعضها، تتسامح مع بعضها، même يكون هو الخصم تاعك والفريق اللي contre. ما تسقسونيش على نتائج المباراة مع la police parce que راكم عارفينها الاجابة وشنو. تهلاو في روحكم، peace.